يا حماة الحمى، هلموا هلموا لأجل الزمن، لقد صرخت بعروقنا الدماء، نموت نموت ويحيا الوطن. شعبها في أمان، شعبها في أمان، عاش شعبها في أمان. اهتفوا وعيدوا، اهتفوا وعيدوا، اهتفوا ورددوا، اهتفوا ورددوا، اهتفوا وعيدوا، اهتفوا وعيدوا، اهتفوا ورددوا، اهتفوا ورددوا. تونس. بقفصة الوقفة الاحتجاجية ذي مع زملائنا من مختلف الأسلاك الأمنية، نتيجة المماطلة والتسويف اللي لقيناها من رئاسة الحكومة والمماطلة نتاعهم وعودهم الزايفة لنا بتحسين مسار، تحسين مشروع قوات الأمن الداخلي من حيث الأجور ومن حيث الوضعيات ومن حيث التجهيزات ومن حيث كل شيء. معناها هذه نتيجة المماطلة والتسويف بتاعنا، وأعطيناهم مهلة 48 ساعة اللي هي انتهت نهار 16/1/2016، اخر مهله. معناها ما وقعش رد حتى بجواب. معناها وشنو الاشكال النضاليه اللي انتم مجمعين القيام بها؟ الاشكال النضاليه تاعكم؟ الاشكال النضاليه هي عندنا القصبة نهار 26، وقفه احتجاجية لمختلف الاسلاك الامنية. اذا كان ما توفرت، ما تحققتش مطالبنا، باش نكون وقفه نضالية كبيرة مصيرية في ساحة الحكومة بالقصبه نهار 26، تجمع كل الاسلاك الامنية. بالنسبة لنا احنا معنا الوضعيات اللي تشملهم الناس الكل، تشملها تحسين الاجور نتاعهم، الناس تقاوم في الارهاب، الناس تخدم في البرد، في الليل، في الشتاء، في كل شيء، الظروف صعبة ومن غير تجهيزات ومن غير كذا، وظروفها المادية معناها اقل شهريه، معناها تو شهرية البوليس حسب ما نشوف. الله المستعان. محلى اللمة الأمنية ضم الجميع، محلى اللمة الأمنية ضم الجميع. رجا رجا يا بلادي عبر البحار، رجا رجا يا بلادي عبر البحار، وين تتلاقى جدادي عالساحة أحرار، وين تتلاقى جدادي عالساحة أحرار. لبينا نداكي، ألا يا خضرا لبينا نداكي، نجوب شمالا نجوب جنوبا، نجوب شمالا نجوب جنوبا. نفرض عليها. جاني من غادي، جاني من غادي. اخر عمر كنا مع بعض، بالعكس اكثر ناس يفهمكم هم احنا نخدموا معاكم. مش المعاناة تعرف ايش. شريف.